السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهارده بفضل الله تمينا 7 مليون أخ وأخت على الفيسبوك، وكلمة شكر ليكم كلكم بدون ذكر أسماء عشان مش هقدر أذكر العدد ده كله، ولكن شكرا. وإن شاء الله مكملين معاكم أكتر وأكتر، وانتظرونا إن شاء الله، وإن شاء الله الجاي أقوى إن شاء الله.